السلام عليكم أيها الأخوة والأخوات، السلام عليك يا محمد، يوم ولدت ويوم استشهدت ويوم تبعث حيا. منك الأباة المخلصون تعلموا أن الحياة إرادة وتقدم. منك الأباة المخلصون تعلموا أن الحياة إرادة وتقدم. يا أيها الوطن الذي لو هشموا أضلاعه تنمو ولا تتهشم. يا أيها الوطن الذي لو هشموا أضلاعه تنمو ولا تتهشم. حرموك من حق العلاج وما دروا أن الجراح على يديك تبلسم. يا من هزمت شظية الموت التي تدري بأن الحر لا يستسلم. ما زال قلبك رحمة كبرى على القلب الذي بمصابه يتألم. يا خيمة نعم الكرام بدفئها ستظل توحي للقلوب وتلهم. وإذا طغى السياف مات بذله فالسيف يهزم حين ينتصر الدم. وإذا طغى السياف مات بذله فالسيف يهزم حين ينتصر الدم. نم يا محمد هانئا وارسم لنا فجرا فقد طال المساء المظلم. نم يا محمد هانئا وارسم لنا فجرا فقد طال المساء المظلم. وقوى الظلام تخاف نورك يا أخي وأمام موجك صخرها يتحطم. وقوى الظلام تخاف نورك يا أخي وأمام موجك صخرها يتحطم. والريح لم تطفئ سراجك مرة مذ لحت في زمن الأسى تتبسم. يا والريح لم تطفئ سراجك مرة مذ لحت في زمن الأسى تتبسم. ها أنت تصعد للحسين معانقا ودموعك الشوق الذي يتكلم. يا مالئ الدنيا بأجمل قصة صلى عليك الطيبون وسلموا. أنت السلام إذا اشتكت أوطاننا من آفة الحرب التي تتضخم. تحتاجك الأم الجريحة كلما رأت المساجد والمهاتم تهدم. وإليك يضمأ كل من عشق الحقيقة حين أثر في العقول توهمه. ميدانك العدل الذي بظلاله درب الخلائق للسعادة يرسم. ما كان يمكن أن تهادن ظالما إن الكرامة والشهادة أعظم. كالبحر أنت حويت كل همومنا ومنحتنا الصبر الذي لا يهرم. ولذا ستبقى في الزمان معلما بالوعي يصلح وضعنا ويقوم. وغدا سيدعى للحساب جميع من ظلموا العباد الآمنين وأجرموا. وغدا سيدعى للحساب جميع من ظلموا العباد الآمنين وأجرموا.